اذا المنتخب المغربي اقل من 23 سنة غلب الميريكان ب1-0. المنتخب نتاع مصر ديال اقل من 20 تعادلوا ب2-2. ديك 2-2 بطبيعة الحال كان فيها المغرب رابح، ولكن داروا لنا الهدف نتاع ايكامبي في الدقيقة الاخيرة، donc خرجنا تعادل. والتاهل، هذا هو الموضوع الزوين، هو التاهل نتاع المنتخب المغربي لاقل من 17 سنة الى ربع نهاية كاس العالم. يا جدك كاس العالم، يا جدك كاس العالم اقل من 17 سنة، شي حاجة زوينة بزاف. قول لهم يبلوكيوني يا سعيد. شكون دار 2-2؟ اقل من 20 سنة، المنتخب المغربي اقل من 20 سنة تعادلوا ب2-2 مع مصر في داك الشيء نتاع كاس افريقيا، شي حاجة ديال شمال افريقيا. المغرب غلب 2 les matchs، تعادل في واحد وخسر في واحد. اعتقد غلب يمكن ليبيا والجزائر. لا لا ماشي retard، ناديه الريفية ماشي retard. يلا بديت. donc الموضوع ابن عمي هو انه اللاعبين الايرانيين بانوا كبار بزاف، ما عرفوش يديروا لهم امتحان ولا. ايران كبار صاحبي، كبار، بنادم عرفتي قداش ولا، واللحية بحال هادي، وعنده 17 سنة 16 سنة. وملي داروا لهم التحليل لقاو بصح صغارين بصح. ايران هكاك دايرين، هكاك دايرين ايران، هكاك دايرين. هما النساء ديالهم كي مشلغمين، عندهم شلاغم. النساء اللي نساء عندهم اللحية، عندهم ال moustache، وعساك الاولاد. والله شفتوا داك التصاور ديالو ديال دوك اللي كانوا كيحكموا في اليامات ديال داك الشاه فلان والشاه فلان. ال moustache يشدك والله العظيم، تربط به العجل عند سميتو، تربط عنده العجل. هادو النساء اللي نساء. انتم تقولوا لي الاولاد عنده 16 17. والله الا غلبناهم، الا باز لذاك الحارس، والله الا باز لذاك الحارس وخاي العزاوزي وهذاك اللي سجل ذاك البينالتي، والله الا برافو بالله. تغلب انت بنادم مزيود moustache، مزيود بال moustache الله يحفظ، مزيود بالسنان. شنو تلعب مع دوك المساخط هادو؟ ما عرف شنو كياكلوا داك المساخط، ما عرف شي حليب ديال شي زمر ولا ما عرف شي. يا عجابه، والله الا عجبه بالله. ايوا دابا نشوفوا عاود خير الركراكي مع ليبيريا اش غيدير. من فضلك طلعني. لا بن عمي ما راني داير الاضراب على ال guest، راني داير الاضراب، ال guest ممنوع، باقي نهار، باقي غدا. شنو غدا؟ الاربع، نهار الخميس ان شاء الله. وليد مرحبا. مع تنزانيا غنلعبوا مع تنزانيا. يا جدك تنزانيا، داك النهار واحد المرة غلبونا ب3-0 الايامات ديال الطاوسي. لا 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 على فضيح كنا كنديرو، يا لطيف والله العظيم. وكانوا عندنا 4 مدربين بنات عمي. انتم بنات عمي عاد وليتو كتهتموا بالكرة. واحد العام كانوا عندنا 4 المدربين دقه واحدة. موروكو الله يحفظك العز. وخسرنا مع تنزانيا جدك، مع تنزانيا. عرفتي شنو تخسر مع تنزانيا في هذا الوقت هادي؟ ولا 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 صافي، داكشي اللي درناه كامل غيتهدم. داكشي اللي طمزناه على هوكستان غير ردوه لينا مدوبل. شتي هاد العام ياك عام كامل وحنا نطنزو عليهم، البريكس، الاكسجين الاخضر، القراعيد كوكا في الحريق، تحلية المياه، الفوسفات، كاس العالم، كاس افريقيا 2025، القجع، زفيزف، داكشي كامل غيجمعوه. لا صافي. ولكن مزيان مزيان الحقيقة باش مساكني ويلقاو فاش يطنزوا. والله الا كيبقاو فيا مساكن، ما كيلقاو فاش يشدوا فينا والو، ما كيلقاو فاش يشدوا. جات لهم حتى لداك الشيء ديال بن كيران ديال طنجه، هذاك الحي ديال بن كيران، وهي تحشى لهم. صدق هذوك ماشي يهود. والمحكمة حكمت لصالح الساكنة، والساكنه ما خرجات ما والو في ديورها، وتحشات لهم مساكن. والله الا كيبقاو فيا بالله موجدين، دابا فيهم موجدين. شتي ديك بنادم اللي موجد راسو، موجدين دوك المخالب والنياب ينهشوا، ها كيستناو. دابا تخيلوا الركراكي يخسر مع تنزانيا اليوم، ولا ولا ولا. ولكن اللهم ينهشوا في هادشي ديال الكره ولا في شي حاجة هكذا عندها علاقة مع شي. والله. بعدا نمسحوه في الركراكي، فهمت؟ الركراكي ضربوه بالعين، سحرولو، حاضيينو، عبد الرحيم 86. بن عمي واش شفتي التغريدات نتاع القرعي؟ شتها بن عمي، هاي وجدتها بن عمي. الجزء الثاني ديال ال live غادي نديروه مع القرعي. مع القرعي ايش غدير؟ هادشي اللي كتبوا في هاد التدوينه راه قالوا البارح، ولكن دابا اليوم عاود باغي يدير، فهمتي، كيدافع على مشعل وعلى العدالة والتنمية. اش غدير؟ اش غدير؟ الفكرة الاخوانيه باينة. ودابا عاد هما كانوا دايرين واحد ال live، جابوا واحد السيد زعما باش مع الاطروحه ديالهم، زدق داك السيد ضرب لهم داك الشيء كامل، قال لهم حماس من الاخوان المسلمين وايران صفويه قتاله سفاحه، الا كنتوا غادي خصكم تشوفوا خصكم تكونوا ضد ايران وكذا وكذا. هذوك وفش لهم كل شيء وندموا علاش طلعوه كاع. وفي الاول قدموه دكتور كبير ف l'âge وعنده ما شحال من سنة، والسيد كذا والسيد متمكن، تقبلهم كل شيء. ايش غدير؟